مرحبا بكم. مرحبا بكم. برشا سالونا. رجعنا لكم في فيديو جديد. فما برشا سالونا على المعيشة في النرويج، نحبوا juste نعملوا لكم دوره صغرونا في magasin سوما عادي. 3500. الفراس هذا يا سيدي نقولوا ب 20 دينار. 20 دينار ال 200 جرام. لا لا لا، 20 دينار الباكو هذا. الباكو هذا الصغير. أيوة. اقل من رطل 20 دينار. معناها الكيلو هذا ب 40 الكيلو. بالنسبة للماء، هون الماء، دبوسة الماء هذه يا سيدي ب 15 كرونة، يعني تطلع نقولوا احنا اورو ونص. والاخر بالنسبة لل jus اسواق غالية برشا، هذوما يمشيو بزاف 5 اورو حاجة من هيك. 15، 20، 25. نعطيهم بالدينار خير. يعني بالدينار عاد، ما تعرفش بالأورو. بالنسبة للبندق في تونس غالي برشا البندق. هوني عندك سيدي البندق 60 جرام يطلع ب 15 دينار. رخيصة ولا؟ رخيصه. 100 جرام ب 12 دينار، اغلى من تونس. أغلى. هذا احنا تقريبا كيلو 120، نعرفش عاد. 120 كيلو. ولا أكثر. معناها بالك. يطلع الكيلو 120. presque كيف كيف presque. 400، 400 كرونة، 400 كرونة presque. presque كيف كيف. هذا البنان، شوفوا البنان. بالنسبة للبنان هذا غالي راهو، هذا غالي، هذا غالي، هو هذا يطور كيلو يخدم نقولوا احنا في تونس بتاع 8000 ونص. اما فما بلايص ارخص راهو. اي فما، اي نقول لك من هون تلقى رخيص غالي. والخوخ قداش هذا؟ 35 كرونة قداش تقريبا؟ 17000 هيك، 18000. لا دي 10000 هذا يطلع. الكيلو ها؟ ايوه الكيلو ب 10000. 10,000. مش الكيلو اما ال pack. ال pack ب 10000. ممكن فيها نتاع كيلو هذه وشويه، اي كيلو فيها. كيلو فيها، OK. باهي ولا باهي. مروه اخذت لنا فواكه السهرة. اخذت لنا فواكه السهرة. خذيت زوز naturel هما déjà. حمز شوف هذوما بنان قداش؟ كيف كيف 31، 26. بنان راهو يا جماعه، فما بلاصة اخرى ب9 كرونات الكيلو. تلقى من 9 كرونات راهي اليوم هذه 3000 توانسه. تسمى magasin تونسي، نرويجيه، يعني تكون اغلى ديما من البلايص هذا اخرين. 9 دينارات، معناها ما بين 7 حتى 9 دينارات هوني، ولا في الحوانت العرب يبيعوا فيه 3 دينارات تاخذ. 2700. 3000 تاخذ معناها. اما الحاجة الغالية هوني الخبز، الخبز هذه يا سيدي، الخبز هذه ب 15 دينار تطلع فلوس توانسة. ياغورت. ياغورت هو الماركة نتاعو. هذا يا سيدي ب 18 دينار الخبزة هذه و فما اغلى، فما أما شوف. مرة شفت خبزه ب 40 دينار تونسي. اما شوف راهو كي يقولوا لك هوني قمح راهو قمح، ما يلعبوش. فهمت؟ كيما هذه مثلا، هذه قمح، قمح هذه سومها تطلع 15 دينار وتبدلوا لساعة. اما اسمعني، ديما زاد par rapport les salaires تاع العباد اللي يعيشوا لنا، تسمى السوام عادية على الاخر. هذا ايش بقات في تونس. عبارة تخلص 5 ملايين وتشري باجيت ب 2000، 3000. صحيح. صحيح. هذيك هي معناتها. هذه الباجات في تونس هذه تلقاها ب 200. هذيك ب 3000 نقولوا احنا، كان جيت تخلص 5 ملايين 3000 مثلا. 10، 10. ب 10 دينارات هذه. 10000. أي، اما هذه غالية على الاخر، فما بلايص اما ارخص. ال magasin راهي هذه غالية. غالي شوية غالي. احنا ما نقضيوش منها في العاده، اما اليوم juste حبينا نعمل بكم دوره في ال magasin. بالنسبة للشوكولاته غالية برشا هون، هذه ماركة نرويجيه اللي هي فيل كلوفر، عندهم ال milk شوكولاتة وعندهم الفاريه، حتى الفاريه هذه من اقوى الشوكولاتة عندهم معروف. هذه تشوفها سواء 6 اوروات presque ولا 5 اوروات وشوي، غالية. اما زاد عندهم راهو خبز First Price اللي هو رخيص على الاخر. باش نوريكم حاجة حلوة. بالنسبة لل saumon هوني صحيح. Saumon هوني هذه يا سيدي قداش؟ هذا كيلو ب 100 دينار ال saumon. الباكو كاين فيه اقل من كيلو 600 جرام يطلع ب 60 دينار توانسة. اي بلادو غالية برشا عندهم هوني. بلاد saumon. هذا يا سيدي saumon. شوف ال staff كيفاش لابسين، équipe و sans fil وامورهم. هذا نتاع نفطروا فيه الصباح هذا. إيه، هذا 18 ناخذوه دينار، ديما، إيه. إيه. نصيروا فيه ممكن حكاية 290 جرام ولا 200 جرام. 200 جرام. اي فما اسوام صغيرة، شوف عاملين هما اسوام، حاطين لك الرخاص من هوني ويمشي ويغلى، فهمت؟ هذا كي يا سيدي كي ريت هكيا نقشه هكي اللي ترى هكيا هكي ب 180 دينار هاكي. هذه. هي هيك النقشه هكي. نزوم عليها. هاي هوني عندهم الحوت fraîche، الحوت هذا الكل fraîche، تلقى عندهم نقولوا احنا السكومبري تاعنا، تلقى عندهم ال saumon، تلقى عندهم الوراطه. تلقى عندهم كل شيء. الحوت زادة غالية شوية، أما ما تنساش ال magasin هذه راهي نرويجية غالية شوية. بالنسبة للحوم، اللحوم غالية برشا. اجي كان نوريك من هون. هذوما les fromages. هذا مثلا لحم البقري هون، لحم البقري، اللقشة هذه، الطرف هذه ب 30 دينار، هذه فيها 200 جرام، فهمت؟ هذا ال ytrefilet، ytrefilet نتاع بقري اللي هي ب 99 فاصل قريب 30 دينار توانسة. هذه يا سيدي اللقشة هذه اللي فيها 380 جرام تطلع يا سيدي ب 60 دينار توانسة. اللقشة هذه 200 جرام، هذه الليموسين indrefilet، هذه من أعز معناها لحمة في البقري. ستيك. في الثور. وفما سوم سوام راهو يوصل حتى هذا مثلا 120 دينار الكيلو، هذا 100 دينار الكيلو. احنا نمشيو ناخذوه، ما ناخذوش، احنا ناخذه كحلال ومن حوانت العرب. بالنسبة للحم غادي يخدم 170 كرونه، ونقولوا احنا ب 16 يورو حاجة كيما هكا. بالنسبة للكيلو انا يطلع حكاية 30 بالنرويجيه، ممكن 40 دينار، 45 دينار الكيلو. 16 اورو fois 3، 16، 16، حتى يطلع في الخمسينات. اي، اما هوني ارخص شوية OK. par l'euro، ما نحكيو على الكورونا، خاطر l'euro ب 3.3 والكورونا ب 3 تمشي فيه. بالدينار خير. بالدينار خير باش يفهموا. ريت هذا سماش معروف على الاخر في النرويج. هذا عرفتها الطرف الاخرانية اللي في ال courbe نتاع ال glace هاك المالحه وحلوه، هذه الكل هكذا مشهورة به النرويج، هذا معروف، تحبوا برشا. نمشيو للجبونات، ما نعرفش هوني، اما الجبونات واكثر ماكلتهم واكثر الماكلات عندهم هنا حاضره، juste تحلو وتحط حتى الهمبرجر، ريتا الهمبرجر هذيا حاضره، فيس تحط سيدي، تحطها في ال micro-ondes هذه. لازانيا. هذه معروفة عندهم هما، fiskegratin هذه نتاعهم هما، اللي هي نقولوا احنا كي لازانيا بالحوت عاملينها. هذوما سوام saumon 152 laks filet، اللي هو 45 دينار، اربع لقشات فيهم ممكن حكاية 400 جرام. بنين على الاخر. اي، هذا يا سيدي يطلع بقداش؟ ب 45 دينار، هذه اللي هي فيها 500 جرام. اي، انا نظن هذا ارخص. ايوه، فما غادي رخيص. هذايا نحكيو على First Price. First Price هما 4 كرو. 93، هذا ب 30 دينار. 30 دينار، voilà. هذه رخيصه. سما رجع. بالنسبة للطماطم، الطماطم حكة عندهم رخاص، اللي هما الصغار، ال boîte الحديد مش موجودين هنا، موجودين اهو. هذه الحكة الصغيرة دي ب3 دينارات اللي فيها 140 جرام. عقدوني في الطماطم يا جماعه، ما عندهمش طماطم بوكيلو وطماطم برطال ما عندهمش. ما عندهمش. في النرويج تلقاهم الا في حوانت العرب ويجيبوهم من تركيا، ما همش باهيين. عندهم جملة. هذوما 180 جرام، هذه يا سيدي تطلع سومها ب 6000 ونص. صوري هذيك تشدهم جمعه. إيه، نحطها في هذه مقرونة. تحطها في مقرونة مرة، هكا ونص. التن هذا اللي رخيص عندهم شويه، التن هذا هوني رخيص عندهم. هذه الحكة هذه تحطها، هذه ب 3000 عندك ب4 دينارات الحكة هذه، رد بالك. إيه، فما ما ارخص. ب 19. عرفتوا 13. الآخر؟ هذه انا الاخر بتاع 9 كرونات. اي، فما. هذا حكة التن هذه، سيدي حكة التن هذه كيما قلت لك ممكن 3800 حاجة كيما هكا، فهمت؟ juste انا نعطي فيكم juste شوية شويه. بالنسبة للتن عندهم برشا انواع هون. ما فما هيك. العسل، شوفوا العسل هون، العسل هذه بكا ب 12 دينار، هذه ب 12 دينار. Honning حر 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 ب 12 دينار اللي هي 350 جرام، معناها الكيلو يطلع 4 12 120 30 30، اي والله 120، اي يطلع حكاية عندك 4 في 3 في 12، 120 120 30، تاع 35 دينار الكيلو. هكا هي ناخذ. هذا معسل حار. خذ. انا وفاء déjà عندي. هاي. جيو من هنا. ها كان كتبوا هما pure honey، ما فماش يلعبوش. طيح على بري. بالنسبة كل شيء تاكوس تاكوس، كل شيء موجود، يعني تشتري وطيب تروح طيب في الدار. عندك التاكوس، تلقى الصوص الطوماط نتاعو موجوده، تلقى سيدي ال pain تاع التاكوس موجودة هوني. لكن تجي تشوف هوني. شوف مثلا لهنا كما قال لك التاكوس، تلقى كل شيء تاع التاكوس، تلقى اللي مقرونه، تلقى كل شيء اللي طيب المقرونه مثلا. الماكلة الهندويه، كل شيء نتاع الماكلة الهندويه تلقاه هوني. كل شيء. قلت لكم عاد بالنسبة للتاكوس، بالنسبة قلت لكم للتاكوس، وقت اللي تجي هوني باش تقضي التاكوس تلقى كل شيء موجود في نفس البلاصه، تلقى الصوص نتاع التاكوس، تلقى الخبز نتاعهم، عندهم انواع، هذا مش كيما اللي يعملوا فيه في تونس، هكا غلط. يجي هوني عندهم، بالنسبة لهوني تلقى اللي هي jalapeños، اللي هي jalapeños sauce والصلصه، تلقى ال jalapeño هذا الفلفل نتاعهم المملح نتاعهم هو، وتلقى ال guacamole اللي هو افوكادو مخلطينه بالبصل والبعض نتاعهم. لكن الحاجة الوحيدة اللي تزيد تاخذها هي ال maïs، ال maïs مش موجود هنا. هذا هو عشاك تلقاه حاضر في بلاصة برك. بالنسبة هون للبيتزا، البيتزا تلقاها عندنا مثلجه حاضره، معناها تجي تشتريها وتحطها في الكوشة هكايا. وهون عاملين discount، ثلاثة كعبات، 3 كعبات ب 100 كرون، اللي هما يطلعوا 3 كعبات ب 30 دينار، معناها الكعبة على 10 دينارات. وهذه هي البيتزا، وعندهم حتى البيتزا من غادي انواع واشكال، وكل شيء حاضر معناها. والحاجة الباهيه هوني كي تبقى حاجة فاضلة يجيو يحطوها هوني، كيما الخبز، الخبز هذايا باش ما يطيشش ومقابله جاية معناها week-end، اش عاملين فيه؟ عاملين فيه 40%، 40%، في عوض ما يقعدوا صحيح، معناها في عوض ما يقعدوا معناها يطيشوا الخبز، يتحط هني في البلاصة هذيا ويحطوا فيه discount والعباد تجي تاخذ من هوني. هو مشكل الخبز زاد فما الحلو. الحلو. وكل شيء، فهمت؟ وحتى هوني فما les pizzas، فما هذوما الكل يقعدوا 40%، يجيو تاخذوا من هوني، معناها باش كيفاش نقولوا احنا تستحفظ على فلوسك وتستحفظ على نعمة ربي. حتى نعمة ربي هما ما يطيشوهاش. ما يطيشوش. bien sûr خذيت شوية حاجات للسهره، اجا معايا نوريكم. خذينا هذا الزنجبيل، شوفوا دبوسه بالله تخوف، ما راهو زنجبيل حلال sans alcool. وخذينا 3 كعبات بيتزا هذوما اللي رخاص على الاخر، بعدين قلنا فما offre نستغلوها. خذينا الخبز، خذينا العسل، شو نوريكم الحليب. يلا. حتى حليب المعز موجود هوني، حليب المعز موجود هوني. بالنسبة للحليب الباكو سيدي تلقاه بفلوس تونس ب 6000 7000 فرنك. وفما اللاكتوس اللي العباد اللي عندهم اللي معناها l'allergie الواحد، موجود انواع واشكال، تصيروا على كل نوع يا كريمه. عاملين discount حتى في الحليب، 3 ب2، تلقى الحليب الشوفان، تلقى الحليب الغوله، تلقى حليب اللوز وحتى حليب الماتشا. وفما حاجة اخرى الانواع الكل. اه الانواع الكل اللي كاين. الانواع الكل نتاع الحليب. فهمتي؟ البن والرايب موجودين. موجودين. الانواع الكل. رانا نصوروا دار في كلاكا. يا جماعة شوف معناها حتى في باريس اللي يعملوا قهوه، كل نوع نتاع حليب انت تحبه تلقاه موجود. اي نوع نتاع فاكهة نتاع حليب تلقاه. كل شيء موجود. بس قبل ما نختموا الفيديو حابين نوريكم ال glace هوني، الباكو هذايا الباكو ب 12 دينار، ثم fraise ولا شوكولا ب 12 دينار في 6 كعبات، معناها كعبه تقابل ب 2000 فرنك. خذ لنا عاد. اييه ناخذوا شوكولاتة ولا ناخذوا fraise؟ المرة اللي فاتت خذينا شوكولاته، خذ لنا fraise المرة هذه. OK. وتو باش نوريكم كيفاش نخلصوا. بالنسبة لهون تخلص وحدك، self service، تجيب قضيتك تحطهم هوني وتعديهم على الكاسه، تعمل كميكا تتعدى على الكاسه. بالنسبة للساشيات يعني اسوامهم يطلعوا يا سيدي ب 2000 فرنك الساشيات، يعني غالي شويه. نحطوا هوني ونحطوا وتوا باش نخلصوا. حطينا ال sachet هكا، القضية نتاعنا سيدي قالك حطيت كل شيء، نقول لهم ايه. القضية نتاعنا تطلع 100 دينار presque. نعملوا كيما هكا. تمام، راهو فيها fruits secs، فيها بيتزا، فيها glace، فيها جازوز. 3 كعبات بيتزا في تونس وحرام 100 دينار. نعملوا كيما هيك يا سيدي. وتوا يا سيدي باش فما حاجة مهمة على الاخر لنا تاخذ الفاتورة اي باش نجم تخرج منها، donc تعمل scan باش تنجم تتعدى. الفاتورة نحل الباب ونطلع عزيزتي. بالنسبة هذه كانت معناها l'expérience ليكم انتوما، كيفاش نقضيو هون في النرويج والاسوام والاسعار ومعناها وشنو عندهم وشنو ما عندهمش، بالنسبة للحاجات الرخيصة. ان شاء الله المرة الجاية نزيد من الخضار. ان شاء الله.